السلام عليكم جميعا، نتمنى تكونوا بخير وعلى خير. المهم خرجت تقديت شي لعيبات الاخوان، عوض ما نديرو فيديو ونبداو خارجين وكنتقداو ونوريكم الاثمنه، ولا نشاركوا معكم هاد اللقطات مرة مرة اللي كانت كتعجبكم. فغادي نحاول نقول لكم الثمن ديال بعض اللحوم هنايا في فرنسا. ما عرفتش اخوتي الاخوان البلاد شحال داير، يعني ما عرفتش نقول لكم مقارنة وكذا. اللي عارف البلاد شحال دايرين راه يكتب لنا في التعليقات. المهم هادو غير واحد المشاركة ديال بعض الاثمنه باش الناس اللي باغيين يجي يعيشوا هنايا يكون عندهم واحد الفكرة. المهم الاخوان هذا هو الصويك ديالنا، هذه البصله كندير الكفتة الاخوان، كنديرها مع البصله باش تجي شوية رطبه. المهم كما كتشوفوا الخوت، بالنسبة للصدر ديال الدجاج ال filet ديال ال poulet الكيلو داير 10.59 اورو تقريبا، نقول واحد 11 اورو. وبالنسبة لل viande hachée يعني الكفتة نديرها الاخوان 13.89 اورو، قول 14 اورو، 140 درهم. وال filet ديال واحد 110 ديال الدراهم تقريبا، الحاجة اللي نحسبوها بالدرهم. المهم راكم كتحسبوها بالاورو راكم عارفين. هذا هو الثمن الاخوان في المدينة حنا اللي فيها. هذا في واحد ال market سميتو وفا ماركت. هذا الاخوان ديال المغاربة الاخوان، هما اللي دايرين هاد الوفا ماركت، ونيت كيجيبوا شي من المغرب، كيجيبوا انا اي حاجة احتاجتها من المغرب كتلقاها عندهم لداخل في المحل ديالهم. وزيد يعني باهم هو اللي دار هادشي، وباهم توفى الله يرحمه، بقاو غير الاولاد يعني بقاو جامعين كما نقولوا حنا جامعين شملهم. هذا ما كاين الاخوان. المهم حتى تعطيونا حتى نتوما الناس اللي عايشين في فرنسا في المدن ديالكم، يعني الا كنتو عارفين الاثمنه، واللي بغى يقارن راه يقارن شغلكم هذاك الاخوان. هذا غير الناس اللي باغيين يجيو يعيشوا هنا يعرفوا شحال داير الثمن. يلا تحية للجميع والسلام عليكم. ايوا على فكرة الاخوان كما كتشوفوا دابا هذا طاروت الزبل حاشاكم، الغطا ديالو صفر، هذا خاص بالكرتون والبلاستيك الى اخره. كيخرجوا نهار 3 في العشية، يعني على حساب 4 في الصباح. والسيمانه اللي موراها كيخرج واحد الغطا ديالو gris اللي فيه داكشي ما تبقى من ال déchets الاخوان. هذا ما كاين.